عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف أخ أو أخت يقول أو تقول: السلام عليكم، نشكركم جزيل الشكر على جهدك في نشر المعلومات عن السفر إلى أمريكا وعن الأخبار، لكن عندي سؤال: هل حقا سيبقى حظر السفر ساري حتى نهاية حكم ترامب، أم سيتم تخفيفه مع الأشهر المقبلة؟ إذن لا يمكن لأي شخص أن يجزم أو يؤكد لكم عن الأشهر المقبلة أو السنوات المقبلة أو الأسابيع المقبلة. هل ممكن أنه هناك يعني تخفيف لكل من هم يعنون بالهجرة والسفر إلى الولايات المتحدة؟ بالنسبة للسفر، أكيد سواء كنت مهاجرا يعني لديك تأشيرة هجرة إلى الولايات المتحدة التي تخول لك الإقامة الدائمة، أو أنك مسافر فقط بتأشيرة لغير الهجرة سواء كانت سياحة أو زيارة إلى غير ذلك، نؤكد بأنها التضييق أو بالنسبة التشديد هو على كل من هم معنيون بتعليق إصدار تأشيرات الهجرة، والذين هم محددة أسماء بلدانهم لدى وزارة الخارجية الأمريكية. هذا للتأكيد. ونؤكد على الذين هم مهاجرون إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أكيد هناك تحري وكذلك هناك تشديد إلى أن يتحروا كل صغيرة وكبيرة تتعلق بملف الشخص المعني بالتأشيرة التي قدم عليها للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بصفة قانونية. بالنسبة للتأشيرات لغير الهجرة كالسياحة أو زيارة إلى غير ذلك، هذه التأشيرات لا تخول لأصحابها يعني الحصول على الإقامة الدائمة بأمريكا، بل هي تأشيرات مؤقتة. ممكن أن المعنيين بها يمكثون بالولايات المتحدة مدة يعني لا تتجاوز 6 أشهر، وعليهم أن يعودوا لبلدانهم الأم. هذه التأشيرات هي سارية المفعول. السفر أكيد هو ساري المفعول، ليس هناك من مشكل. أما عن التأشيرات المتعلقة بالهجرة، لا يمكننا أن نؤكد هل سيخفف التشديد عليها في الأشهر المقبلة، ولكن رغم هذا نستبشر خيرا ونتوقع أن الأمور يعني في الأشهر المقبلة فيها خير، رغم أن هناك حاكم يحكم الولايات المتحدة الأمريكية كرئيس جديد وهو ترامب. ممكن أنه التخفيف سوف يأتي، ولكن لا يمكننا أن نجزم عن متى ممكن أن يأتي التخفيف في الأشهر المقبلة. هذا للتأكيد، ولكن نستبشر خيرا. إذن في حالة أننا توصلنا بكل ما هو مستجد متعلق بالسؤال المطروح من طرفكم، سوف أوافيكم به أول بأول عن المستجدات وعبر القناة، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. إذن لا داعي للقلق. أريد أن أسألكم الأخت أو الأخ الكريم: هل أنتم مقدمون على تأشيرة هجرة إلى أمريكا، أم أنكم مقدمون على تأشيرة يعني في شكل آخر؟ ممكن أن توضحوا لنا هذا. وفي حالة أنكم مقدمون، التاريخ الذي قدمتم فيه، وكذلك الولاية التي قدمتم فيها، وكذلك هل أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف؟ وبالتوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى السؤال الآخر من طرف الأخت نزهة كابوري، هي من المتابعات الوفية للقناة. تقول: السلام عليكم أستاذ جلال. وعليكم السلام. زوجي دفع لم شمل في شهر 10 2022 حاصل على الجرين كارد جنسية مغربية، دفع لنا عن طريق محاسب. توصلنا بالموافقة المبدئية
مدة عامين، ولكن طلب الشمل لا زال في مركز الهجرة والمواطنة USS، ولم نتوصل بشيء لحد الآن. إذن هنا الأخت نزهة كابوري سبق لنا أن وضحنا بأن هناك تعليق لإصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية هو ساري المفعول، ورغم هذا الملفات المقدمة لدى دوائر أو مصالح الهجرة بأمريكا يشتغل عليها بنظام، يشتغل عليها أكيد بدون توقف. ليس هناك من مشكل، ليس هناك من عرقلة، ولكن لازم أننا نضع في ذهننا بأن هناك تعليق لإصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. رغم هذا الموعد والمقابلات تمر في وقتها وبتاريخها، ليس هناك مشكل، ولكن المعنيين بالمقابلات أي مقابلات الهجرة إلى الولايات المتحدة لا يتحصلون على التأشيرة. هذا عائد لقرار ترامب، وسبق لنا أن وضحنا نقاط مهمة عن تعليق إصدار تأشيرات إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أنتم كما تفضلتم الأخت نزهة كبوري أكيد مقدم لكم منذ سنة 2022 ونحن في سنة 2026. هناك تأخير وهناك تعطيل للأخت نزهة كبوري، هذا للتأكيد. بالنسبة للزوج قدم لك في شهر 10 2022، إذا نحن في سنة 2026. إذا أردنا أن نحسب المدة فكأنما الزوج قدم لك في بداية 2023. أكيد قدم لك في أواخر 2022 أي في الشهر 10. هناك 60 يوما، ثم بدأنا في سنة 2023. إذا أردنا أن نحسب المدة التي ممكن أننا نلم فيها لم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة قد تصل من 2.5، ممكن إذا طالت 3 سنوات، وهذا بالنسبة للذين يقدموا عن طريق الجرين كارد لأزواجهم، هذا للتأكيد. على حسب ما استنتجت الملف المتعلق بك نزهة كابوري لا زال لدى مركز الهجرة والمواطنة. أكيد أنتم قد توصلتم بالموافقة المبدئية، ورغم هذا لا زال الملف لدى مركز الهجرة والمواطنة. ضروري ومؤكد في حالة أنكم مكلفو محامي ممكن أنه يراسل مركز الهجرة والمواطنة عن مكامن الخطأ، أي لماذا تأخر الملف لدى مركز الهجرة والمواطنة. في حالة أن الزوج هو الذي قدم فممكن للزوج أن يقوم بهذا الإجراء الاستباقي، ليس هناك من مشكل، وهذا مخول لكم من طرف قانون الهجرة الأمريكي، ليس هناك من مشكل، بحكم أنه كما سبق الذكر القانون الموضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي والمتعلق بلم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة عن طريق الجنسية الأمريكية إذا طالت المدة 3 سنوات، هذا عن طريق الجرين كارد. أما عن طريق الجنسية الأمريكية فالمدة أقل. إذا نزهة كابوري ممكن أنك تؤكدي لي هل كلفتم محامي للسهر على الملف، الولاية التي تم فيها التقديم، وإن شاء الله ممكن أننا سوف نجيبكم في البرنامج المقبل، وخير إن شاء الله. لا داعي للقلق، أموركم تمام. واعلموا بأن الملف الذي يخصكم والمقدم لدى مصالح الهجرة جاء مؤزمنة مع القرار العائد لترامب للتشديد عن الهجرة، ولكن رغم هذا الزوج هو حامل للجرين كارد، قدم لك بصفة قانونية. مسألة وقت والأموركم سوف تمر مرور الكرام ولا داعي للقلق، ولكن هناك نقطة مهمة، هناك تأخير. في حالة أنه أنتم مكلفو محامي يشتغل على الإجراء الاستباقي، مراسلة مركز الهجرة والمواطنة. في حالة أن الزوج هو الذي قدم، ضروري ومؤكد أن يراسل مصالح أو مصلحة الهجرة مركز الهجرة والمواطنة لكي تعرفوا لماذا هذا التأخير، وإن شاء الله أموركم تمام. استبشر خيرا في القادم الأخت نزهة كابوري، واعلمي بأنه الأسماء التي تتعلق بالإخوة والأخوات الذين هم متابعون للقناة في بعض الأحيان أنا أنسى
يعني الفئات التي هم مقدمون عليها، أنسى هل أنهم مكلفو محامي هجرة، أنسى يعني الولاية التي تم فيها التقديم إلى غير ذلك. لهذا بالنسبة للإخوة والأخوات الذين يطرحون سؤال جديد، فلا بأس في حالة طرحتم السؤال من جديد وضحوا لي جنسيتكم، الولاية التي تم فيها التقديم، هل كلفتم محامي. هذا يسهل علي التذكر أو التذكير فيما يتعلق بالملف الذي هو مقدم من طرفكم لدى مصالح الهجرة. متمنيا لك الأخت نزهة كابوري التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى الأخ عصام، يقول: السلام عليكم أستاذ جلال. وعليكم السلام. عيد مبارك، وعيد مبارك عليك وعلى الأهل. أنا لدي سؤالين: الأول عن القرعة العشوائية الأمريكية، هل لا زالت متوقفة؟ سأجيبك على السؤال الأول: نعم، لا زالت متوقفة. بالنسبة للسؤال الثاني: هل في حالة مثلا هاجرنا عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية، هل ممكن أن نقدم على طلب لم شمل عائلي؟ نؤكد بنعم أخي الكريم، ولكن ضع في الحسبان في حالة مثلا هاجرت عن طريق القرعة الأمريكية، أكيد سوف تتحصل على الجرين كارد، والتي تعنى بالإقامة الدائمة، بطاقة خضراء. هذه البطاقة أو الجرين كارد تخول لك فقط أن تقدم مثلا للزوجة والأبناء الذين أعمارهم تقل أو تفوق 21 سنة، ويشترط غير متزوجين، هذا للتأكيد. أما إذا أردت التقديم للوالدين أو للأبناء الذين هم متزوجون أو للإخوة، فضروري ومؤكد أنك تنتظر 5 سنوات ما بعد دخولك إلى أمريكا للحصول على الجنسية الأمريكية. آنذاك ممكن أن تقدم للأهل، سواء للإخوة والوالدين، وكذلك الأبناء الذين هم متزوجين، سواء فوق أو تحت من 21 سنة. هذا هو القانون الموضوع فيما يتعلق بالهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. وبالتوفيق ومرحبا بك أخي عصام. أنتقل للأخت سوزان، تقول: تحية لك أستاذ جلال، وتحية خالصة لك، كيف حالك؟ والحمد لله. ما هو الفرق بين تأشيرة الهجرة وتأشيرة لغير الهجرة؟ وشكرا. الأخت سوزان، سبق لي أنني وضحت نقاط مهمة عن التساؤل المطروح من طرفك، سأجيبك بالمختصر المفيد، ولكن أدعوك للعودة إلى برامج عبر القناة وضحنا فيها يعني بالشرح المفصل عن تأشيرة الهجرة. تأشيرة الهجرة هي التي تخول لكم الإقامة الدائمة بأمريكا، أي تتحصلوا على الجرين كارد، ومن بعد ممكن طلب الحصول على الجنسية الأمريكية. أما بالنسبة للتأشيرة لغير الهجرة فلا تخول لكم يعني الحصول على الإقامة الدائمة، بل هي تخول لكم المكوث والإقامة بأمريكا لوقت محدد، ولازم العودة إلى بلدكم الأم. وبالنسبة لتأشيرة غير الهجرة هي مختلفة، فهناك تأشيرة زيارة وتأشيرة سياحة باي 1 وباي 2، وهناك تأشيرات كتأشيرة دراسة إلى غير ذلك. بالنسبة لتأشيرة الهجرة فتضم تأشيرة لم شمل عائلي، هناك فئات مختلفة، هناك تأشيرة القرعة العشوائية الأمريكية، وهناك تأشيرة استثمار أو تأشيرة عمل. هذا هو الفرق ما بين تأشيرة الهجرة وتأشيرة لغير الهجرة. وأدعوك الأخت سوزان للعودة إلى برامج عبر القناة، وسوف تستفيدي أكثر وأكثر، وبالتوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت ضحى، تقول: سلام أستاذ جلال. وعليكم السلام. ما هو السن القانوني للتقديم على القرعة الأمريكية، وما هي نسبة وفرص النجاح بها؟ إذا الأخت ضحى، بالنسبة للتقديم على القرعة العشوائية الأمريكية، أكيد هناك شروط لازم أن تتوفر في المعني الذي يريد التقديم عليها. لازم أن نجد العمر من 18 سنة وما فوق. بالنسبة للعمر الذي هو أقل من 18 سنة فهو غير مقبول للتقديم على القرعة، فقط الذين أعمارهم 18 سنة وما فوق. بالنسبة للعمر الذي هو 18 سنة وما فوق فهو غير محدد، هذا للتأكيد. أما بالنسبة للذين أعمارهم تقل عن 18 سنة فهنا يحسب بأنه أو يحسب بأن هذا الشخص قاصر. أنتقل إلى سؤال آخر. بالنسبة للأخ أو الأخت ضحى،
نسبة وفرص النجاح بها. فرص النجاح بها هو أننا نقدم وننتظر. ليس هناك من اختبار أو امتحان سوف يمر به الشخص المقدم على القرعة العشوائية الأمريكية، فقط يقدم بمعلوماته الشخصية. يقدم يعني في الوقت المحدد من طرف وزارة الخارجية الأمريكية عبر الموقع التابع أكيد لوزارة الخارجية الأمريكية للتقديم على اللوتري الأمريكي وينتظر. أكيد التقديم هو يحدد من طرف وزارة الخارجية الأمريكية في تاريخ محدد، وهناك تاريخ محدد لازم على المتسجلين أو المقدمين على القرعة الأمريكية أن يقوموا بالاطلاع على النتائج التابعة لوزارة الخارجية الأمريكية عبر موقعها الرسمي. ممكن الفوز بها، ممكن لا، هذا للتأكيد، وتظل ضربة حظ. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ مراد، يقول: أخي جلال، السلام عليكم. وعليكم السلام. كم هي المدة الزمنية التي يقطعها طلب معاملة لم شمل الوالدين؟ وشكرا على العفو. إذا الأخ مراد، بالنسبة للم شمل الوالدين ممكن أن المدة قد تصل من 2 إلى 2.5 هذا كأقصى حد. هذه الفئة لا تأخذ مدة طويلة كإجراءات انتظار. إذا أردنا أن نقدم للوالدين لازم أن نجد معنا الجنسية الأمريكية، نقدم لهم مرحلة أولى وننتظر الموافقة، ثم هناك مرحلة ثانية، ثم ننتظر ريثما تتم دراسة ومعالجة الملف بشكل نهائي. عندما يدرس بشكل نهائي أكيد يرسل من المرحلة الثانية أي الوسط، هذا كله داخل الولايات المتحدة. ثم المرحلة الثالثة هي خارج الولايات المتحدة، أي يتم إرسال الملف الذي تمت معالجته لدى مركز التأشيرات الوطني National Visa Center، وأكيد السفارة الأمريكية تستقبل الملف الذي تمت دراسته بشكل نهائي لأجل استقبال الوالدين الذين نحن قدمنا لهم على لم الشمل للحصول على فيزا لم الشمل من طرف يعني الولد أو البنت الذين هم مقيمون بأمريكا. ونؤكد لازم أن نجد المهاجر حاصل على الجنسية الأمريكية، ليس فقط لديه الجرين كارد. ممكن أن نجد معه الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية إذا أراد التقديم للوالدين، أما في حالة معه الجرين كارد فلا يمكن له التقديم على لم شمل الوالدين إلا في حالة أنه مرت سنوات وحصل على الجنسية الأمريكية. إذا وضحنا لك أخ مراد المدة، وأكيد المدة تختلف من ملف إلى آخر. كأقصى مدة قد تصل إلى 2.5 للم شمل الوالدين إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وبالتوفيق. أنتقل للأخت رحاب، تقول: السلام عليكم أستاذ جلال. وعليكم السلام. هل كل المهاجرون بأمريكا مهددون بالترحيل؟ وهل فعلا بدأ ترحيل المهاجرين من أمريكا؟ نؤكد بالنسبة للتشديد هو عن المهاجرين الغير الشرعيين بالولايات المتحدة. هذا سبق لي أنني وضحته عبر القناة. كل مهاجر غير قانوني وغير مقيم دائم بأمريكا أكيد هو مهدد بالترحيل من طرف السلطات الأمريكية. أما بالنسبة لتهجير المهاجرين الذين هم قانونيون، يعني لديهم جرين كارد أو لديهم جرين كارد مع الجنسية الأمريكية، هؤلاء غير معنيون بالترحيل. فقط هناك ترحيل المهاجرين الغير القانونيون والمهاجرون الذين يهددون الأمن الداخلي الأمريكي. وكذلك لا ننسى بأن هناك تشديد على كل من هم مهاجرون جدد، أي الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هل يستحقون دخول أمريكا؟ بنعم أم لا؟ إذن أختي رحاب، أجبتك بأن المهاجرون القانونيون بالولايات المتحدة الأمريكية لا يمسهم أيها عرقلة أو مشكل، أو مثلا يطالهم الترحيل من طرف السلطات الأمريكية. فقط التشديد على المهاجرون الذين يهددون الأمن الداخلي الأمريكي، والمهاجرون الذين هم يحسبوا على المهاجرون الغير الشرعيون الغير القانونيون. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح، ومرحبا بك. انتقل للأخ شهاب، يقول: سلام وتحية للأستاذ جلال، وتحية خالصة لك أخي شهاب. كيف حالك؟ والحمد لله. أرجوك، أنا شهاب، جنسية مغربي،
مقيم بولاية أوهايو. أريد معرفة المدة القانونية لطلب الجنسية الأمريكية، وشكرا لك أخي شهاب. في حالة أنك دخلت عن طريق زواج من أمريكية مثلا، فممكن أنك تحصل على الجنسية الأمريكية ما بعد 3 سنوات. أما في حالة أنك دخلت عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية مثلا، فالحصول على الجنسية الأمريكية يتطلب منك أن تصبر أي تنتظر 5 سنوات ما بعد إقامتك بأمريكا. هذا في حالة أنك دخلت عن طريق القرعة الأمريكية. وفي حالة أنك دخلت عن طريق لم شمل عائلي كذلك نفس الشيء، لازم الصبر، أي أنك تنتظر 5 سنوات ويحق لك التقديم على طلب الحصول على الجنسية الأمريكية 5 سنوات ما بعد حصولك أكيد على الجرين كارد. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم. وبالنسبة للإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي تعم الفائدة وينتشر الفيديو أو البرنامج على نطاق واسع. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.